مرحبا وكيف الحال؟ مقاومة الأنسولين أو سكري وجهين لعملة واحدة. سؤال دائما بنطرح لي، شو الفرق بين السكري ومقاومة الأنسولين؟ في حلقتنا لليوم رح نحكي عن مقاومة الأنسولين اللي بتدخل 75% من بيوت البشر. 75% من الناس، رجالا كبارا سيدات آنسات وأطفال، بيصابوا بمقاومة الأنسولين. حسب الاستبيان اللي انتم عبيتوه في القناة، 75% منكم مصابين بمقاومة الأنسولين أو السكري، و11% حسب إحصاءات 2013 قبل الكورونا كانوا أطفال مصابين بالسكري النوع الثاني أو الأول. عاداتنا الغذائية اللي بتخلي الأسرة اللي فيها مقاومة أنسولين عند الأب والأم بتنتقل لأطفالهم حصريا، لأنه بكل بساطة من شب على شيء شاب عليه. في حلقتنا لليوم حنحكي عن إيش هو مقاومة الأنسولين، أعراض مقاومة الأنسولين ممكن من خلالها بدون طبيبك ولا مختبرك تعرف إنه عندك مقاومة أنسولين. حنعرف إذا عندك مقاومة أنسولين وحبيت تتشافى، نجاوبك هل بيتم شفاء مقاومة الأنسولين، وإيش الآلية اللي من خلالها ممكن تقيس في المختبر عملية التشافي من خلال فحص الأنسولين أو الهوما اي ار. حنجاوب عن السؤال انه كيفية الشفاء، ايش البروتوكول لازم نعمله، النقاط ايش لازم اعمل حتى انشفي من مقاومة الانسولين. حنجاوب بنقول هل فعلا مقاومة الانسولين بتمنع نزول الوزن وبتحافظ على انك تضلك سمين طول الحياة رغم انك ما بتاكل، والاهم من هيك قديش المدة الزمنية حتى يصاب الشخص او ينشفي من الانسولين او من مقاومة الانسولين. وهل انا بعاداتي السيئة ممكن اسبب اني امرض اطفالي واظلمهم زي ما بظلم جسمي معي؟ خلينا نحكي ونجاوب عن كل هذه الأسئلة، لكن في بداية الحلقة اكتب لي بالتعليقات، هل أنت من الآباء أو أنت من الأمهات اللي بتحرصي على إصابة أطفالك بمقاومة الأنسولين معاذ الله، لأنك بكل بساطة بتستسهلي أنك تشتري لهم أشياء زاكية عمال على بطال، وبيتك مليان بالحلويات اللي فعليا أنت بتشتريها إلك قبل ما تشتريها لأطفالك؟ هل أنت من الأشخاص مصابين بمقاومة الأنسولين أو تحول مقاومة الأنسولين عندك للسكري؟ اكتبوا لي بالتعليقات أي سؤال بخص الموضوع، وإن شاء الله كلكم سليمين معافين أنتوا أحبابكم وأطفالكم. في بداية الحلقة كالمعتاد جيب ورقة وقلم، فنجان قهوة، لأنه في حلقتنا اليوم كالعادة مليانة بالتفاصيل. في البداية مقاومة الأنسولين مش إشي سيء ومش البعبع اللي إحنا بنخاف منه، بل هي طريقة بيقدر من خلالها الإنسان يزيد وزنه في الوقت اللي بيحتاج من خلاله لزيادة الوزن. فعلى سبيل المثال أمهاتنا لما يحملوا بيزداد عندهم هرمون البروجسترون اللي بطبيعته بيزيد مقاومة الأنسولين عند السيدة، فبالتالي بيسهل زيادة الدهون عندها حتى تتمكن من إطعام نفسها وإرضاع طفلها في الفترة اللي بتزداد سعراتها وبتقل قدرتها على تناول الطعام. الشغلة الثانية إنه لما يزيد مقاومة الأنسولين عند السيدة معناته كل السكر والبروتين والفيتامينات والمعادن اللي بتاخدها الأولوية إنها تروح للطفل قبل ما تروح لعضلاتها، وبالتالي بتساعد على بناء كتلة اللحم والعظام والدهون عند الطفل اللي من خلال مقاومة الأنسولين بيزيد وزنه ودهونه كمان. مقاومة الأنسولين هو تدرج طبيعي بيصير في الخلايا وبتعرض له 4 أنسجة رئيسية: العضلات، الدهون، بالإضافة إلى الكبد. وإذا استمرت مقاومة الأنسولين توصل للدماغ، عشان هيك الناس اللي بيكون عندهم سكري الخرف عندهم بيكون أسهل والدخول في الزهايمر بيكون فرصته أعلى. مقاومة الأنسولين لما تصير عندك في الأنسجة بكل بساطة بتتوقف الخلايا عن استقبال الأنسولين في مستقبلاتها، بكل بساطة لأنه كميات الجلوكوز الموجودة داخل الخلايا اللي بتعبر حسب فرق الارتفاع بكميات السكر بتزيد داخل الخلية، فهي الخلية بتتسمم وما عندها القدرة أنها تعمل طاقة كمان، لأنه أنت ما عم تعمل رياضة أساسا. فالخلايا بتتخلص من الاستقبالات الأنسولين بالتدريج، فبتزداد مقاومة الأنسولين مع الزمن. أما إذا بدك تعرف أنه عندك مقاومة أنسولين بدون ما حتى تزور طبيبك، بكل بساطة اعرف هذه الأعراض. أول عرض وأهم عرض من أعراض مقاومة الأنسولين هو إصابتك بالسكري. السكري هو عبارة عن امتداد لمرض مقاومة الأنسولين اللي بنهايته تصاب بالسكري، وهو أحد الأعراض وليس المرض. الشغلة الثانية بتصير عندك في زيادة ملحوظة بالوزن وبتكون متسارعة جدا. ارتفاع ضغط دمك هو أحد أعراض مقاومة الأنسولين بسبب احتباس السوائل اللي برضه بتكون موجودة عندك. التعب والإرهاق دائما بكون، وبالذات إذا أنت عمالك بتاكل الوجبة فبصير عندك تعب وإرهاق مرتفع كتير عالي. السطلان اللي بيصير معك بعد الوجبات، قلة النوم وعدم استمرار النوم بكل بساطة أنك بتروح على الحمام تتبول كتير، وشعورك الدائم بالعطش من أعراض مقاومة الأنسولين. خدران الإيدين أو الرجلين وتلف الأعصاب هي من الأعراض كمان. أضف إلى ذلك أنه المصاب بمقاومة الأنسولين بيزداد عنده السكر التراكمي بالتدريج، فإذا أنت قرأت السكر التراكمي 5.3 فغالبا عندك
مقاومة الانسولين. لما انت عمالك بيزداد مقاومة الانسولين بصير يطلع على جلدك تشوهات زي خروج التآليل اللي بتكتر، ولما تعالج التآليل او تعالج مقاومة الانسولين بتروح التآليل. لما تكتشفي انه انت البشرة صارت غامقة وشكلها بصراحة بيخزي على رقبتك، هذا بكل بساطة بسبب مقاومة الانسولين. لما تتطور مقاومة الانسولين وخصوصا عند الناس في اخر مراحل الاصابة والمصابين بالسكر النوع الاول، بصير فقدان رهيب للكتلة العضلية وبنحفوا بطريقة مرعبة جدا. هي دليل واضح على مقاومة انسولين بسبب كثرة استهلاكه. اما اذا انت عندك الاعراض وشاكك في كلامي وحابب تتاكد انه عندك مقاومة انسولين اللي بيعاني منها 70% من البشر باي ذا واي، روح اعمل فحص مقاومة الانسولين اللي هو الهوما اي ار. فحص بتعمله وانت صايم، بياخذوا من دمك، بيفحصوا شغلتين فقط: سكرك وانت صايم والانسولين عندك وانت صايم. الانسان الطبيعي بيكون عنده الانسولين 3 ل 4 قراءات وهو صايم، فاذا لقوها 25 معناته انت مشغل تيربو للبنكرياس، وقتها بكون عندك مقاومة انسولين. معادلة رياضية بسيطة من خلالها بيعطوك رقم، اذا الرقم اقل من 1 فانت ما عندك مقاومة انسولين، نيالك. واذا انت وتتهنى طبعا، واذا انت من 1.1 ل 1.9 فانت عندك متوسط مقاومة الانسولين. اذا انت اعلى من 2.9 فانت عندك مقاومة انسولين عالية جدا، رح تهلك بنكرياسك وتصيبك بالسكري بعيد الشر. اما اللي بيسألني ايش الفرق بين مقاومة الانسولين والسكري النوع الثاني، فما في فرق بيناتهم. هو بالضبط الفرق بين حصان وجامح بدون الجام في حظيرة. هذا الحصان ما عم تقدر تسيطر عليه، هذا المقاومة الانسولين. بس اذا قدر يكسر باب الحظيرة، هذا الحصان الجامح اللي ما عنده الجام صار برا الحظيرة، هذا هو السكري النوع الثاني. فهو امتداد للمتوقع، مقاومة الانسولين بصاب بالسكري اذا ما عالج نفسه. السؤال والجواب اللي بدنا نجاوبه هلا: ايش هي مضاعفات انه انت ما تعالج مقاومة الانسولين والسكري؟ اصابة بجلطات قلبية وتصلب شرايين، اكيد سكتات دماغيه بتزداد فرصتها كثير، ارتفاع السكري الى قيم كثير عاليه بتتلف البنكرياس وبتحولك لسكري نوع ثاني، واذا استمريت بتحولك لسكري نوع اول بدون بنكرياس شغال. الاصابه بامراض الكلى المزمنه وصولا للفشل الكلوي، اصابه بامراض العين وصولا الى العمى، فقدان الاحساس بالاطراف اللي بتتزايد مع تلف الاعصاب. مش بس الاعصاب بتتلف، حتى الدماغ ببلش يتلف لانه مقاومه الانسولين بتوصل له، ببطل يقدر يستفيد من الجلوكوز المرتفع عنده حواليه، وبالتالي بصير هذا الشخص عنده زهايمر. اخيرا بتزداد فرصه الاصابه بالسرطانات، وبصير عندك احتباس سوائل بيمنعك حتى من المشي بسبب الام احتباس سوائل اللي بتكون برجلك. وقبل ما ننتقل لجواب ايش هو علاج وكيفيه علاج مقاومه الانسولين، خلينا نجاوب: هل ممكن الشفاء نهائيا من مقاومه الانسولين؟ جواب طبعا اكيد يمكن الشفاء من مقاومه الانسولين بكل بساطه ويسر، لانه بكل بساطه سبب مقاومه الانسولين التسمم من كثره السكر والانسولين في الخلايا. فاذا انت نزلت السكر ونزلت معه الانسولين، بيرجع الخلايا هذه رح تموت ورح تتجدد خلايا جديده بدالها، وهي حكم الطبيعه، وبالتالي تتشافى من مقاومه الانسولين. طب كيف ممكن نتشافى من مقاومه الانسولين؟ بكل بساطه من خلال ال9 طرق اللي نذكرها الان. اول طريقه واهم طريقه انك تقطع السكريات والنشويات. يعني جماعه اللي بيحبوا الخبز والرز كثير، وهذا حال العالم العربي كامل، هذا هو سبب مرضك اساسا. فلازم توقف الخبز وتوقف السكريات وتوقف البطاطا وتوقف كل هاي النشويات السريعه اللي بترفع السكر اكثر من سكر المائده نفسه. بعدين تروح تاكل كميات كبيره من اللحوم والخضار، واللي بكل بساطه بتستبدل فيها الرز والخبز. اما النقطه الثانيه فهي الصيام المتقطع. لما انت بتعمل صيام متقطع على الاقل من 14 او 13 الى 16 ساعه يوميا، فعمليه الصيام المتقطع بحد ذاتها بتقلل من منسوب الانسولين عندك في الدم. هتقول لي صعب اصوم متقطع؟ لا، اذا بلشت انك تقطع السكريات تقطع الخبز حتبدا تشبع، لانه لا، الشخص اللي بياكل خبز ورز ما بيشبع، فمعناته ما بيقدر يصوم. وقفت النشويات حتلاقي انك بطلت تجوع، معناته سهل جدا تمطمط مده الصيام المتقطع ل 13 16 ساعه. انا شخصيا بصوم 23 ساعه يوميا، وهذا موضوع سهل لواحد ما بيستهلك السكريات. النقطه اللي بعدها انك تروح للنوم. الشخص اللي بيعمل كيتو وعماله بقطع النشويات وبيعمل صيام متقطع والمسكين عماله بيسهر للساعه 2 و3 الفجر، هذا الشخص ما يحاول، لانه بالنهايه جسمك عم بيصنع سكر اثناء النوم، واللي بتزداد بسبب الكورتيزون، فبزداد عندك التوتر، بزداد تصنيع السكر اثناء النوم، وبتفقد القدره على تشافي الخلايا المصابه بمقاومه الانسولين اللي ما بيتم شفاها الا وانت نايم صايم. فالنقطه الثالثه حكيناها، ننتقل للنقطه الرابعه واللي هي خساره دهون البطن والدهون الموجوده على الكبد. لما انت عندك زياده بالوزن، اكيد في عندك مقاومه انسولين في الدهون الموجوده في كل جسمك،
وهذا معظم الناس. بالاضافه انه حيكون عندك كبد دهني، والكبد الدهني اكيد هو كبد عنده مقاومه انسولين. لما انت تعمل حميه كيتو صيام متقطع حتقل سعراتك اللي بتستهلكها، فبالتالي حينزل وزنك وتخسر دهونك، حتقل مقاومه الانسولين في خلايا الدهون وفي الكبد. بس لسه العضلات فيها مقاومه انسولين. حتتخلص من مقاومه الانسولين في العضلات لازم تحفز هذه العضلات على اعاده التجدد، وهذا ما بيصير للناس الكسالى اللي ما بيعملوا تمارين رياضيه. فلازم تنتقل من موضوع التغذيه وتغيير نمط الحياه الى ادخال الرياضه. في نوعين من التمارين الرياضيه بيساعدوك بطريقتين مختلفتين لتقليل مقاومه الانسولين. التمارين الرياضيه الكارديو اللي الجري، السباحه، الدراجه، بتستهلك سكر اكثر، بتدخلك بحرق الدهون اكثر، بترفع الكيتونات اكثر، وبالتالي هذه بتقلل من السكر في الدم، وبالتالي بينزل مقاومه الانسولين والانسولين في الدم غصبا عنه. النوع الثاني من التمارين اللي هو التمارين المقاومه اللي هي بتبني من خلالها كتله عضليه ضخمه، اكيد بدون ما تضرب سنثول. هاي التمارين ايش بتعمل؟ بتكبر الليف العضلي اللي بيستهلك الجلوكوز بكفاءه، فبالتالي هذا الليف العضلي بصير يبده الجلوكوز، بتقل عنده مقاومه الانسولين وتزداد حساسيته لها. فالتمارين المقاومه اذا دمجتها مع تمارين الكارديو هو افضل علاج لمقاومه الانسولين الموجوده في العضلات. اما النقطه السادسه فهي تقليل الالتهابات، وتقليل الالتهابات بتصير لما تخسر خلايا الدهون وتوقف تناول الزيوت المهدرجه المصنعه اللي مكانها اكيد كالعاده بنعرف مع بعض الحاويه، زي اي زيوت دوار الشمس، زيوت الكانولا، زيوت الذره، زيوت الصويا. هاي الزيوت المهدرجه والمصنعه لا تصلح للاستهلاك البشري، تعمل التهابات، بتسبب مقاومه الانسولين. فاهم شيء عشان تشفي مقاومه الانسولين في كل انسجتك توقف هاي الزيوت المهدرجه. بعدها نقلل من التوتر والاجهاد اللي بيزيدوا قله النوم. فانت لما عم تعمل تمشي وبتمشي تحت اشعه الشمس وبتاخذ الفيتامين دي بقل عندك التوتر والاجهاد، وبالتالي بقل عندك الكورتيزون اللي بيصنع من عضلاتك سكر وبرفع لك مقاومه الانسولين. اما النقطه الثامنه وبكل بساطه انك تاكل كميات كبيره جدا من الخضار، يعني 3 إلى 8 أو 7 أكواب من الخضار يوميا. الخضار تتميز بأنه فيها ألياف، الألياف هي غذاء البكتيريا النافعة اللي بتزيد هرمون السعادة اللي بيخليك ما تشتهي الحلويات، اللي من أعراض مقاومة الأنسولين. بالإضافة الناس اللي في تنوع في البكتيريا النافعة عندهم دائما بيكونوا أنحف، لأنه مقاومة الأنسولين عندهم أقل. فالبكتيريا لما بتتغذى على الألياف بتصنع البيودريت اللي بيعطي طاقة للقولون، فما بيكون عندك إمساك، والبيودريت بيقلل مقاومة الأنسولين. النقطة الأخيرة أنك تأخذ مغذيات بطبيعتها إنها تقلل مقاومة الأنسولين، ولاحظ أنه حطيتها آخر نقطة. فما بصير إنك تترك كل هدول وتروح على المكملات وتصير أنت حياتك على سراب ووهم إنك تأخذ مكمل رح يشفيك، في حين إنه كل إشي في حياتك بتعمله عشان يأذيك يظلم هالجسم المسكين يتورط معك. خلينا نحكي ايش المكملات اللي بتقلل مقاومة الأنسولين. أكيد خميرة البيرة والبي كومبلكس على العموم من المصادر الطبيعية، فرضا زي اللحم أو اللحوم الأعضاء، بتقلل مقاومة الأنسولين. المغنيسيوم الموجود كأنه كتير في الخضار بقلل مقاومة الأنسولين. كمان برضو البوتاسيوم اللي موجود برضو بالخضار. القرفة، شرب شاي القرفة بقلل مقاومة الأنسولين. زيت الزيتون اللي بتشربه بقلل مقاومة الأنسولين. الكروميوم كمكمل بقلل مقاومة الأنسولين، موجود بكميات كبيرة جوا الكبدة. إذا بدك تقلل مقاومة الأنسولين ممكن برضو تاخذ التوم، فدق التوم بقلل لك مقاومة الأنسولين بطبيعته. بالإضافة لشرب الليمون وخل التفاح الممتازين في تقليل مقاومة الأنسولين، خصوصا إذا عملتهم قبل النوم. بس دير بالك تتمضمض كويس بلاش يصير عندك أسنانك فيها مشاكل. وأخيرا إنك تاخذ الفيتامين دي إما من خلال حبوب 5000 في اليوم فلنفترض، أو من 2000 ل 5000، أو تتعرض التعرض المباشر لأشعة الشمس، أكيد مش بالصيف وإحنا بالخليج درجة الحرارة فوق 50. أما الجواب على السؤال هل ممكن يمنع مقاومة الأنسولين نزول الوزن؟ ممكن بكل بساطة مقاومة الأنسولين تنزع نزول الوزن. في عندي مشتركين مقاومة الأنسولين عالي جدا عندهم، بيضطروا يراجعوا الأطباء ياخذوا الأدوية والعقاقير اللي بتنزل مقاومة الأنسولين أسرع من أي مكمل ثاني، حتى يقدر هذا الشخص ينزل الأنسولين عنده في الدم، حتى يتمكن من خسارة الدهون وحرق الدهون. مقاومة الأنسولين هو هرمون باني للدهون، إذا كان موجود بكميات عالية لا يمكن تخسر جرام واحد من دهونك، وإن خسرت تخسر عضلاتك. هل ممكن لطفل يصير معاه مقاومة أنسولين إني مرته ومرت جسمي معاه؟ أكيد ممكن. 11% من الأطفال في 2013 قبل الكورونا مصابين بمقاومة الأنسولين أو السكري، وهذا بكل بساطة لأنه الأطفال بياكلوا زيك. لما أنت عمالك بتستسهل يكون دائما في بيتك حلويات وسكريات، وأطفالك ما بيعملوا أي نشاط رياضي وبس عمالهم بياكلوا، أنت عم بتلاحظ مع عوامل مقاومة الأنسولين في أجسادهم إنهم بنصحوا هدول الأطفال عندهم مقاومة أنسولين.
المشكله مش بان مقاومه الانسولين يتم شفائها، لكن التلف اللي بيصير في البنكرياس بعمرهم هذا اللي عم بتتنفخ خلايا البنكرياس البيتا سيلز، فما بتصير بالمستقبل قادره تتنفخ كمان اذا صار في استهلاك مبالغ فيه من السكريات في المستقبل. فانت حكمت على طفلك انه يصاب بالسكري بس بكل بساطه لانك سهلت له ايذاء نفسه. السؤال الاخير بدنا نجاوبه في حلقتنا لليوم: كم مده الشفاء والتعافي من مقاومه الانسولين؟ لانه له شفاء اكيد بيختلف من شخص للثاني. بدك تعرف انه مقاومه الانسولين مدته من اول ما يصيبك ليتحول لسكري من 5 الى 10 سنوات. 5 للمستهتر اللي بيحرص انه ياكل سكر فقط في حياته، و15 للي بيكون غافل يا غافل لك الله بياكل زي ما نصحوه الاطباء. على كل ال 15 سنه هدول اذا انت كنت في اخر مراحلها فبدك فتره اطول لتتعافى من مقاومه الانسولين. عاده من ممارساتنا في العياده بتشافى الشخص مقاومه الانسولين من 3 اشهر الى سنه، وهذا بيعتمد على سوء مقاومه الانسولين، هل وصلت لكل اعضائه، يعني وصلت للكبد للعضلات بالاضافه للخلايا الدهنيه او لا، بالاضافه للعامل الوراثي، هذا اكيد. بنهايه حلقتنا لليوم جاوبوني على الاسئله: هل انت عندك مقاومه انسولين وعندك الاعراض اللي سبق وذكرناها؟ وهل انت من الاشخاص اللي كانت عندك الاعراض وكنت جاهل فيها والنتيجه انه انت عندك اليوم سكري؟ والاهم من هيك، هل بلشت تتخذ اكشن معين بانك تغير نمط حياتك السيء المليان بالسهر قليل النشاط عالي باستهلاك السكريات لك ولعائلتك، ولا لسه بتنتظر الفرج؟ كل هذا جاوبوني اياه، خلينا نتناقش مع بعض بطريقه صحيه في التعليقات تحت ونحكي مع بعض. بنهايه حلقتنا لليوم اذا شفت المعلومات بالفيديو مفيده اكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومه اكيد خير وزكاه العلم نشره. ما تبخل على حالك بانك تنضم للقناه وتكبس على شاره الجرس حتى يجيك اول باول اشعارات كل ما يخطر على بالي فكره مفيده لك. اكيد عملنا لايك وانضم لعالمنا الرائع بالفيسبوك عالم سمارة كيتو اند فاستنج بلانت اللي بضم مئات الالاف من البشر من حول العالم من العرب عمالهم بتشاركوا مع بعض تجاربهم في الصيام المتقطع والكيتو. اكيد كل ما في الحلقه من معلومات ومصادر موجوده بالتعليقات مثبته وموجوده في صندوق الوصف، وبتقدروا تتابعوني على الانستغرام سناب شات تويتر وتيك توك. واكيد بالنهايه اذا بدك معلومات اضافيه عن تأثير الصيام المتقطع لما تصوم وتاكل وجبة واحدة في اليوم لمدة شهر ايش بصير في جسمك، اكيد اختار الحلقة اللي هون. ونشوفكم بأمان الله، مع السلامة، باي.